السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عثمان مظفر تطوان. جيناكم بواحد الموضوع جديد اللي كيهم الناس، يعني نصيحة، حيت واحد الصديق ديالي شرا 190، هي جابها لي هنايا على سبب بانها مشات لها joint culasse، يعني السمسار اللي قال له واحد الهوته كاينه، هي ماشي هوته، هي حفره، واه سيبوا فيها. قال لك من حفر حفرة لاخيه وقع فيها. ها هو السمسار عبر عليه يعني، وقال له الطوموبيل مزيونه، خصها joint culasse، حنا سخنت مولاها وهذيك الشيء. هو كيفتش على الكاميله ديالو، يعني ويقدر يحلف ويتكتف ويقول لك ان الطوموبيل ما خصهاش والو، خصها joint culasse، وكيحلف ويتكتف. السيد تاق به، شرا من عنده الطوموبيل على اساس انها خصها joint culasse، يعني خونطا كولاطا كما كنقولوا حنا في الشمال. ولكن تصادفنا بان فتحنا الموتور، نوريكم معنا. فتحنا هذا الموتور ديال 190. الصديق ديالي دابا هو باش جاب لي هنا ما كصلاحش الطوموبيل، الحق قلت له جيبها joint culasse نبدلوها لك، ماشي مشكله، فهمتي. صدق جبرنا ندير لي وحده بلاتي. هكا ها هو ال capot ما عندوش باش يوقف، غادي نهزو الموتيفا مشى له هذيك الفوق ديالو. المهم كالينا شوف، قالوا joint culasse، فتحنا جبرنا الموتور، يعينكم سبق له انه فسخو الموتور، يعني ماشي سبق له انه فسخو ال culatte، طلعوا عليه وهرسوا له جوج طورنيوسه، واحد الاول هنايا والثاني هنايا، وصبروا على ال culasse. جبروا ال culasse، ال bloc ها هو تو يعني كيتكلم، لا تسمعوا يعني كيتكلم، كاملين كيتكلموا يعني، الكاميسات فيهم درجه، هنايا التكيوغال فيهم درجه كاملين بيهم، كيجيب شوية هنايا ال culatte على الماء، يعني الموتور culatte محفره. ولكم culatte ديالها، يعني باش تعرفوا السيد كان ضرب على شي 2000 درهم القطيه يصلح بها، جزاك خصو مليون د فرنك باش يشري الموتور. شوفوا ال culatte كيفاش دايرته، شوفوا كيفاش تحفرت، يعني هاد الطوموبيل اصلا كانت كتسخن وكيدير لها الماء بزاف، راه التقابي ديال ال circulage ديال الماء لاحظوا معنا تغلقوا، يعني culatte حتى هي خصو culatte، خصو ال culasse، خصو ال bloc. هادو ال pièces ديالي اللي فسخناهم نزلناهم في وسطها، يعني لا موتور لا joint culasse لا culasse. يعني السيد شرا من عند السمسار بحجة بانه باش يبدل خونطا كولاطا، يعني ال maximum ديال الخسارة ديالها، maximum ديال الخسارة ديالها كان يعني خسر 2000 درهم بين التبديل ديال الزيت وهذيك الشيء joint culasse وهذيك الشيء المعلم، يعني 2000 درهم maximum ديال هادشي اللي ضرب عليه. اي دابا كيتفاجأ بان خصو مليون د فرانك بالعقبه، يعني الموتور كيعدل شي 8000 درهم ديال المغرب، شي حاجة برا خصك مليون و100، مليون و200، يعني باش تشري الموتور خمسة ديال الموتور خمسة ديال 190. يعني السيد تنصب عليه بمعنى الكلمه، السمسار يعني معاه خصو الفلوس، حلف له تكتف على اساس انها ال moteur en marche، هو ما démarra شي، يعني كيتسمى الموتور واخا يكون كيسخون. قال لك كيسخون اسيدي، لا اسيدي نجيبو ال batterie، ال batterie تسرقت لها فيها، غنجيبو ال batterie اسيدي ديالي ولا نسعى نصديق ديالي ولا شي حاجة ون démarrer ونشوف. لا كان joint culasse الطوموبيل démarrer وتشوف الماء كي باق باق وديك الشيء، تعرف ان الماء كي في وسط القرعه، القرعة مثلا ديالها هي هذه القرعة هذه، يعني غ démarrer غتجبر الماء كي يعني كي هادي كيفور الماء كيفور، يعني بحال كي باقي يطلع فقاعات، يعني نعرف الموتور ان joint culasse كيسخون. اما طول ما démarra شي يعرف ان كاين شي حاجه، وهي السباق لا تفسخت culatte وهي بونتارو، يعني جينا نفسخو ال culatte جبرنا الطورنيس هي واصلين، يعني ما مفسوخ، فهمتيني. يعني وهادشي اللي كاين. ودابا كان العام ماشي كاين السمساره كيتاقي والله، يعني كيبيع ويشري بالحلال، يعني كيشري الفلوس ديالو وكيبيع بالفلوس ديالو، ولا السمسار شي حاجة. يعني وصلنا نقولوا واحد الحاجة مثلا، يعني السمسار ما يوريكش الهاوته، يعني الهاوته يديها هو باش يبيعها ويعاود فيها البيع. دابا هذا كيتسمى سمسار، ماشي كانت عنده هو، يعني جاب وقال له كاين واحد الهاوته عند واحد السيد يعني كيبيع واحد الطونوبيل، وهذاك اللي كيبيع الطونوبيل اصلا عنده هي الوكاله، يعني ماشي تا ديالو. يعني بالنسبة لهذا السمسار ما عمرو يجيب لك الهاوته، السمسار غيدبر على راسو، ولا كانت هاوته يديها لراسو ويبيعها لراسو، لا كانت الهاوته يجيبها لراسو، لا كانت الحفرة يجيبها لي اللي كطيح فيها، فهمتيني، حيت هو كيدبر على راسو. اما باش بحق يدبر على راسو، يدبر راسو بالحلال، يعني واخا تجيب الطونوبيل السيد الثمن ديالها ودير الكاميله ديالك ماشي مشكلة، بحق باش تجيب له الطونوبيل خسر عليها مليون د فرانك وهي مشريه معاه بشحال، عرفتي، يعني قام له الطونوبيل هذه هي وعاد ناقصه في الكسوار ديالها، يعني حشومه عليه والله لا حشومه عليه. ما تحلفش على شي حاجة انت ما عارفاش، لو كنتي نقولوا حنا السمسار ما عرفاش قال لك، ولا يقول له قال مولاها، شوف اخي الطونوبيل. شوف هاد الطوموبيل اخاي وعمل اللواسم ديالك. المهم انا عجبتك ليله، عندي الكاميله ديالي فيها. شوف الطوموبيل باش تزرفو وتقول له الحلف وتكتف وخصك الكاميله تشبر ديك 1000 درهم وتمشي في حالك. ما عند هذا وما عند هذا، تشبر واحد 2000 درهم تمشي في حالك. والو، هادي ما تبقى في هذيك الفلوس، يبقاو لك حرامين اصاحبي، لانك انك حلفتي وتكتفتي على حاجة ونصبتي على السيد. كيتسمى اللي شراها من اللي باع شبار الفلوس، وحتى هو عاود داخل في هذه الخطه. اي والله كيتسمى، اش غادي نقولوا يعني، كيتسمى غالب الله. هادشي كاين وكيدور بزاف هادي. ايوا الواحد هو حتى مول الطوموبيل كيتحمل واحد المسؤولية اللي شرا، لان ضروري كان ما يثيقش، الثقة ما كاينش في هذا الزمن هذا. يقلب ويشوف اصلا الطوموبيل، الواحد ساكته ما يشريهاش، ولا كتسكت تضرب على الموتور، ما بقاش يقول شي حاجه. قال لك لا خصها هذه، خصها هذه. انا تشري الطوموبيل ضرب انها خصها الموتور. ولا كنتي عجبتك الطوموبيل وبغيتي تشري الطوموبيل مثلا، دابا مثلا شفتيها عجباتك قلتي الطوموبيل انا عندي نشريها، هذه هي. مش ساعات ملي تشوفها هيدا ما نقولش ما تثقش بمولاها. المهم تينا كلام مولاها في جهه، في راسك في جهة اخرى. الطوموبيل خصها الموتور صافي، ساكته خصها الموتور، ما خصهاش الموتور démarrer هذه. ما عندكش باش démarrer ها سيدي، صافي، هادشي اللي كاين. لكن عنده الغرض هو ي démarrer الطوموبيل، راه كان يبيعها كان ي démarrer ها، عارف الموتور ديالها مزيان. ما démarra هاش يعرف ان ديك الموتور عيان، وتوكل على الله بان الطوموبيل الموتور عيان صافي. بلا عجبات شتي راسك خصك الطوموبيل en marche، شري en marche، كتشوف بعينك، لعينك يا مولانا كما كيقول. هذه نصيحه. دابا التصديق ديالو وغال فيها، كيتسمى وغال فيها حلوة غلا، يعني ما كان الطوموبيل كيتسمى دابا فيها واحد الخطيه، كيتسمى مليون د فرانك خصو باش يصلحها، خصو الموتور. دابا حنا كنقلبوا على الموتور، الموتور ما عنديش. انا كان عندي الموتور وبعته بشي 6000 درهم ديال المغرب، كان ديال المغرب عندي، بعته ب 6000 درهم، الحق شي عليه. يتسمى دابا ملي كنسقسيو كنجبرو 8000 درهم ديال المغرب، ودي برا كيقولوا مليون 200، مليون 100. ايوا خليفة على الله، ما عندهم ما يعدل. هادي كتعلموا واحدة اخرى، غادي ضروري نتعلم من الاخطاء. ماشي السلام. بغيت نشارك معكم هاد النصيحة باش ما تغلوش نتوما، حتى تكونوا على علم بالقضية ديال السمسار. يعني السمسار قلتي تا يا مولا، كاين الناس اللي عنده الطوموبيل ديالو اصلية وما تثقش به. المهم الطوموبيل اللي تثق به انك سيد طوموبيل، ما تثقش شي واحد طوموبيل قال لك جالسة يحقى مع 7 سنين 6 سنين وخصها démarrer، يحقى هذاك الشيء. المهم الفائدة تاعو.